Sen anlat Karadeniz. الشارع اللي ورا. يلا. ولك أنا رح فرجيك. استنى لحظة، ما كنت عرفان إنه هيك رح يساوي. صدقني. سمعت هالكذب؟ الله لا يعطيك العافية على هالعملة. قولك يا حقير، هالمرة تقوصت بسببك أنت حيوان. لوين أخذون؟ احكي. اللي بنيت وين موجود هلأ؟ يلا احكي، بدك تحكي ولا؟ لحظة، بعرف المكان. صدقني لا تقتلني، عم بحكي الصدق. والله رح خبركن. لحظة بس. طاهر لحظة. وقف، اهدى وخليه يدلنا. إذا مات ما رح نوصل لهم. إيه؟ احتمال يكون صادق، بالنتيجة مالنا خسرانين. بدنا إياه يضل عايش مشان يساعدنا. ليك إذا جيت ما لقيته اليوم، وإذا نفس ما قدرت أوصل له، بحلف لك إنه رح أقتلك فوراً بعد ما أقتل الحقير فيدات. أنت عم تفهم؟ احكي عن مالك، ما عم بفهم. رح فهمك بأسلوبي. ميغو، ناطر فيدات ليتصل فيك؟ انت مفكر انه فيدات رح يسلمك اللي طلبته ببساطة؟ متخيل رح يسلمك تسجيل عم يعترف فيه انه ارتكب جريمة قتل؟ أكيد إذا بده يرجعك. بالنتيجة هذا أخي وبدي أمن عليه. هذا الفيديو رح يكون قنبلة عم بتهدد حياته لفيدات، فكيف متوقع انه يعمل هيك؟ مو على أساس ممكن يعمل أي شيء كرمالك؟ بقى شو؟ كأنه هلأ عم يتغير كلامك، بيحرق طرابزون كلها وحتى بيقتل، بس حياته ما رح يضحي فيها. إيه ليش لا؟ بده يحرق طرابزون قلتيلي. لنشوف مين رح ينحرق. طالما فيدات حيحرق طرابزون كلها، مشان هيك ما فيني ضل هون، رح أربطك وأحمل حالي وأمشي. بعد كم ساعة بصير عتمة، رح تتركني لحالي مصطفى؟ بلكن قطعت الكهرباء. ألو فاتح، قلي وينك أنت؟ على السفينة أخي، أنا بالبحر. إيه تمام.
الله يوفقك. ايه وشو رح تعمل؟ رح دق لمراد. عنا بالشركة في مولدة صغيرة ظريفة، حقال له يجيبها. بركين قطعت الكهرباء. شكراً كتير. على شو عم تطلع؟ على شو برأيك؟ مراد انت وصغير اكل ضربة شمس؟ يمكن واقع من الحاضنة على راسي. صحيح، اخوك طاهر قديش رح يضل هنيك بجورجيا؟ ما رح يطول كتير، رح يوصل نفسه ييت ويرجع. شفته تأخر فقلت شكله رح يضل معها للبنت وما يرجع لهون. لا نظر، شو هالحكي؟ يمينا هلأ من طاهر إذا بتريدي، يعني أنا ما جبتك لهون لنقعد أنا وياكي ونحكي عنه. لكن ليش جبتني لهون؟ قررت أعيش معك التفاصيل اللي بتصير بالعلاقة العاطفية. لحظة انت شو قررت؟ عيد لشوف؟ ليكي ما رح لف ودور كتير بالموضوع نظر. مالي كم يوم منفصل عن آخر حبيبة إلي، وانتي بتضلي عم تطلعي علي دائما. انا بتطلع عليك؟ شو احوال؟ ما بتطلعي. هداك اليوم لما كنتوا عنا أكلتيني بعيونك أكل. وقتها شردت بغير موضوع، بعدين واحد مثلك صايع وضايع ومو جدي، ليش لا احكي معه؟ الواحد لما يحب بنات حلوين ما بيكون صايع أبداً. هلأ قررت تحبني؟ شو الشغلة بالدور؟ أنا ماني مثلون. قوم رجعني على البيت لشوف. الحق علي وافقت أطلع معك أصلاً. ليش عم تبتسم؟ ابتسم على حظي الحلو. حظك الحلو؟ عندي حبيبة وهي أحلى صبية بالدنيا كلها، والأحلى من هيك إنه فيني كمان أعصبها إمتى ما بدي وكيف ما بدي. بس أنا ماني حبيبتك، مفهوم؟ إيه نزار، إيه. امشي خلينا نروح ناكل بشي قرنة، والله أنا كتير جوعان. حالفة ما باكل معك. شو رح تضلي تذكريني إني تركتك جوعانة بأول مرة التقينا فيها؟ ليكي يا بنت هالمرة ما في نقاش، تعي لشوف. لا حول الله، لك أنت شو فهمني؟ رجال المفروض. وينك ولا؟ عم تفصلني؟ أنا بفرجيك. جيب المولدة من الشركة على بيت الجبل بسرعة ولك. تكرم عينك أخي، بس قبل ما نروح ناكل في عنا مشوار صغير، اتفقنا حياتي؟ تكرم عينك أخي. تمام. المولدة على الطريق، بس توصل رح أمشي. شكراً إلك. سؤال، قولي لي ليش بتخافي من العتمة؟ امبارح هذا الوحش اللي فكرتيه أنا مين هو؟ احكي إيشن. فيدات مو هيك؟ أكيد هذا فيدات هالوسخ عذبك إلك كمان، ما مثل ما عذب نفس.
ومجبورة تتحملي لأنك بتضلي خايفة، وبالمقابل هو بيضل يساعدك لتسكتي عن القصة، صح؟ شو ايشن؟ احكي لي يلا. فيدات أنقذني منه. اللي عم بتقوله غلط. أوه لو تعرف. خلص ولا يهمك، هلا ما عاد في له وجود. هو مشاني. ايه شو كملي؟ ايشن شو عمل مشانك فيدات؟ فيدات هو البطل بالنسبة لإلي. فيدات صار بطل؟ فيدات الواطي الحقير صار بطل هلا؟ الأبطال على أرض الواقع ما بيكونوا مثل الأفلام، بل عيوب أبداً وما بيغلطوا. وأنا لهيك بطلي هو فيدات. جابوها لهون. ليك هيك كل رجاله كلامه صح. إن شاء الله خير. يا الله، دخيلك تخلي طاهر ينقذه لابني وياخده ويدير باله عليه. يعني معقولة كلامك الأخير كان لهالرجال يلي بتعرفي إنه ما رح يسمعك ابنه يا نفس؟ ماشي، قولي اللي بدك. شي يوم إذا زعلت على موتك رح أتذكر كلامك هاد. الوداع حياتي. الوداع. لك مو قدران. يا الله ما عم بقدر اقتلك.
بعد كل شي عملتي فيني قولي ليش أنا ماني قادرة أنقذ لك؟ تركتيني وهربتي لعند رجال تاني وبعد كل هذا ما عم بقدر أقتلك كمان. لك ليش؟ ليش؟ ليش ما حبيتيني؟ قوليلي مشان الله، قوليلي ليش ما حبيتيني؟ موبايل كان بدك تتصلي بطاهر؟ بدك تحاكي حبيبك ليخلصك مني؟ انت مصرة تضلي بعيدة عني لأنك ناطرة يكون معك نفس. بدي اقتلك طاهر وبدي امحي كل سلالتك يا واطي، بس بالأول بدي اكسر لك كل عظامك هالمرة. ما راح اترك ولا عظمة بجسمك إلا واكسرها. لا تقرب، لا تقرب، إذا بتقرب بقوصك. ليش فيك توصيني نفس؟ عم اقول لك رح اوصك. أوصي، شو عم تستني؟ ولك يلا، مفكرتيني خايف موت؟ يلا أوصي. مو هيك كان بدك هديك المرة؟ وهي اليوم ما حدا مانعك، طاهر مانو هون. أوصي! شو عم تساوي؟ إذا قربت رح موت حالي. ما فيكي. ليه؟ مفكرني خايفة موت؟ طالما عرفت إنه ما فيك تعيش من دوني، أنا رح أعاقبك على كل شي عملته. رح أحرمك من اللي بتحبها، لهيك رح موت حالي قدامك. تمام، خلص حبيبتي مثل ما بدك. طولي بالك بس، اهدي نفس نفس. بوعدك أعمل أي شي بتطلبيه هلأ، أنا بوعدك، بس أنت نزلي سلاحك. وينه ابني؟ بدي إياه. مستحيل، لا لا، مستحيل، لا. ييت لا تفوتي باللعبة. ييت غالي علي وما بقدر أعيش بدونه أبدا. يلا حبيبتي، اتركي المسدس. لك عم تحلم. إذا قربت دغري بقوس. إذا بيقرب واحد من رجالك دغري بقوس، وإذا بتفكر تعمل أي حركة رح قوس. تمام، بكفي مثل ما بدك، بس اهدي مرتي، اهدي شوي. أنا ماني مرتك، فهمت؟ روح جيب لي إياه. طيب تمام، روقي بس روقي. روح جيب لي ابني. بعد. ماشي، تمام، مثل ما بدك. لك ساعات قاعدة مكانك وما عم تتحركي بنوب. خلينا نخلص من هاللعبة نفس. طالما إنه ما عم ترضى تجيب لي ابني رح يضل الوضع هيك. أنا مستحيل أعمل هذا الشيء، بس وعد شرف إنه إذا هلأ بتتركي هالمسدس رح نروح لعند ابننا مع بعض.
متخيلني صدق واحد مجنون؟ لهون بدك تجيب ابني. اسمعي، نفس. بالأخير رح يصير شي واحد بس. يا رح توصيني إلي، يا أما رح توصي حالك، أو ما رح تقدري تتحملي التعب والنعس ورح تنامي، ووقتها رح أخذ المسدس من إيدك. وقت بحس إنه أنا خلص تعبت ما حاستنى بنوم، حقوس حالي وما عم بمزح بهالموضوع. شو عم تفهم؟ تمام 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 تمام. طاهر وينك؟ طاهر هالمرة ما رح يقدر يجي نفس. مراد، هاي سيارة أخوك مصطفى مو؟ قلي شو عم يعمل هون بهالوقت؟ هذا مو بيكون بيت حمالة أخي؟ وهو عم يصلح كم شغلة. يعني بتعرفي الشيخ عثمان ختيار. انتي خليكي هون عم تستني وأنا ما رح أتأخر، اتفقنا؟ وصلت المولدة، فوتي لجوا. لك شبك عم اقول لك فوتي لجوا، يلا تحركي. تفضل أخي. ولك ليش جايبها معك لهون؟ كانت معي لما بعت لي المسج وانت قلت لي على السريع. شو انتو ما حدا فيكم بيفهم؟ واحد ببطهم راكد لي ورا نفس، وانت ببساطة بتجي وبتجيب نظر للمكان اللي مخبين فيه المرة. شو هالجنان؟ طول بالك. يا غالي، لشو كل هالعصبية؟ جايب مرة على بيت الجبل وما حدا فتح تمه معك. شايفني جايبها لحتى أقضي معاه وقت المخلوقة؟ بكفي طاهر مبين بنوب وأنا بلشت أعصب. لك يا حيوان، شلون بتجيبها معك؟ أخي ولا يهمك، أنا زبطتها. هي مفكرة إنك جاي لأنه عم تصلح كم شغلة ببيت حماك، يعني أنت صهر مرضي بقى نظر ما حتساوي لك مشاكل. تعرف شو مراد؟ أنا عم فكر بشي، إني علقك على المنارة وانزل فيك خبط ولبط. شو رأيك؟ يلا نقلع من هون بسرعة. يلا. طيب لازمك شي؟ لك نقلع. لك انت شو طلعك لبرا؟ شبك ليش عصبت هيك؟ مراد أصلاً بيعرف إنه أنا هون. آخ يا طاهر، أنا برجيكم كلكم، رح تموتوني الله لا يوفقكم.
إيشن فوتي يلا. لف من الجهة الثانية. هات المسدس تبعك. ماريكا فيك تجي يلا. مرحبا يا شباب، تقدروا تساعدوني لو سمحتوا؟ روح مشيها. يا خانم، هون ملكية خاصة. أنا مضيعة طريقي. ما فيني فيدك، ماني من هون. يعني مثلي. أنا ما بعرف أي شي هون، فيك تساعدني يا حلو إذا ما عندك مشكلة؟ ايه طبعا، قوليلي شلون بقدر ساعدك؟ إذا بتعمل أي حركة رح أوصك. شبه هالمجنون؟ مثل العادة لما بيشوف مرة بيصير مثل الأهبل. افتح الباب. تحرك. نجيب، قلت لك ما بدي حدا يزعجنا، اطلع بسرعة. لا تواخذني بس والله أنا حابب أزعجك. على فكرة أنا مليت منك، مللتني ولك. يا الله ليش ما خلقته شي حجر وريحت العالم؟ أو خلقك شي حديدة لو عملك فارة مثلا، بس خلقك إنسان بالآخر. بس أنت شو عملت؟ صرت واحد واطي ومنحط. من وراك فكرتها ماتت، لك فكرتها ماتت. يا واطي فكرت هيك بسببك، يا حقير كله بسببك، يا عديم الشرف، يا حقير يا واطي. ولك والله لا ارجع ربيك. انا بفرشيك، انا بفرشيك يا واطي. خلص اتركه، بعد عنه. لازم يقلنا بالأول وين مكانيت. نحن المفروض نلاقيه. وينه جيت يا حقير؟ انت مستحيل تقدر تلاقيه وانا ما رح اقول لك. وين جيت؟ احكي يلا. كبيس على الزناد وقتلني، قوس يلا. لك الموت اشرف لي من انك تاخذ ابني. قوصني يلا. يلا امشي.
بدي تنفسوا كل دواليب السيارات. انت قبل بمرة خبرتني عن مكان فيدات. هالمرة اكيد رح تقلي على مكانيات قبل ما اكسر لك ايدك الثانية. ما بعرف، صدقني ما بعرف. سألتك جاوبني. والله العظيم ما بعرف. ما حدا بيعرف غير بلاند. البيك بعت الصغير معه. طاهر، صح بلند اللي أخده. بلند؟ لحظة، لا توصف فيدات بيك. استنى يا بيك، مصطفى كاليلي خطف ايشن خانم. هذا بلند مو زلمة ايشان خانم؟ ما بعرف بس ليش؟ هذا بلند كان عم يساعد ايشن لحتى يقدروا يفكونا من ايد فيدات انا واخواتي. أوه طاهر كاليلي، شو؟ قررت تقوص رجال مربوط بالحبل؟ ايه صح، رح اوصك. طاهر؟ طاهر انت ليش قوصته؟ يلا عالجوه، ما بدي اياه يموت. رح جيب عدة الإسعافات الأولية من السيارة. طاهر، ليش صورت فيدات؟ شو رح تعمل؟ رح ابعتهم لاخي. ليش؟ رح قله يفرجي هالصور لايشن. هلأ أخوك رح يفرجي صور فيدات لإيشن وأنت؟ رح طالب بيت مقابل حياته لفيدات. ممتاز. لما قالوا إنك مجنون كان معهم حق. ايه مزبوط، رح اتصل باخي ليلاقي ايشن. طاهر، إيشن أصلاً عند مصطفى. أخوك مصطفى خطفه لإيشن. لحظة عيدي شو؟ واخي ايمت ساوى هيك؟ مصطفى ليقدر يكون ضمنان حياتك أخذ رهينة لعنده، ورح ياخد اعتراف من فيدات. اي اعتراف؟ بأنه قتل الحارس اللي حاول ينقذني منه من زمان. طاهر، بعرف إني زعجتك بالحكي هديك المرة، الحكي اللي قلته ضايقك ما؟ أول ما عرفت إنه عندي حبيب شعلت النار بقلبك. شو صار طاهر؟ بطلت بنظرك أميرة ولازم تساعدها وتخلصها من الظالم هداك؟ بس فيدات ضل فيدات، هو الظلم والظالم.
ظالم ايه ظالم؟ هيك بتنصر المظلوم؟ قول شي طاهر، مو شايف انه بستاهل الخلاص؟ ما عاد عم تشوفني بريئة ومظلومة؟ بعرف كان كتير بشع اللي قلته، ومع هيك انت ما تخليت عني، ما تركتني، حتى لما فكرتني متت ما تركتني ولقيتني. أنا والله كتير آسفة. طيب أنا اعتذرت منك وأنت هلأ اعتذرتي وهيك منكون تعادلنا. أهم شي عندي ييت. فيدات ما رح يطول لحتى يلاقيني، بتعرف مو هيك؟ بالأخير رح يجي وما رح تاخد الاعتراف وما رح تستفيد، لهيك عم بتعذب حالك كتير كرمالي وعلى الفاضي. ما عذب حالي كرمالك؟ معناتها لما تنقطع الكهرباء بدك تعدي على عتمة لحالك. الو طاهر، طمني وين صرت؟ أخي أعطيني إيشن. مين ايشن؟ وشو بدها تعمل عندي هي؟ اسمع أخي، بعرف إنك خطفت إيشن لتضمن حياتي، أعطيني إياها يلا بسرعة. طاهر فهمني شو اللي صاير معك؟ مصطفى الواطي فيدات خطف نفس وييت، وأنا هلأ قوصته وليكني تاركه جوا عم ينزف. حابب أعمل بازار معه ولهيك هاتا بترجاك أخي. ولك انت منين جاي بالراس اليابس تبعك؟ رح تجنني. تعي طاهر بده اياكي. طاهر السلام عليكم. وعليكم السلام إيشن خانم. رح أختصر وأحكي فوراً ورح أقلك اللي صار. فيدات قوصته. كيف؟ يعني مات؟ اسمعيني للآخر، هو ماله ميت بس هو ببلد غريبة وعلى راس جبل، فلأمتى بيضل عايش ما بعرف بنوب. طيب شو المطلوب؟ ييت بإيد زلمتك بلاند، بعرف إنه بيشتغل لحسابك. اتصلي بهالواطي هلأ وخليه يجيب ييت لعندي بأسرع وقت، ولبين ما يوصل ييت لعندي فيدات رح يضل معي هون. على فكرة نزف دم كتير، عن قريب رح يموت. أعطيني فيدات لأحكي معه. طلبك هاد صعب شوي، رح أبعت لك صوره وتفرجي. نصيحة للطولي. لا تبكي، ما بدها القصة. كم رصاصة برجليه. خدي لاقيت بسرعة. رد بلاند، هيت معك شي؟ اسمع شو بدي اقول لك، طاهر لقى فيدات وقوصه. شو بردانة؟ لا عادي، شو عم تعمل؟ فستان لحاله ويبرد. جاب الفستان من اسطنبول المريض. سمعته على الموبايل. نفس، لما كنا عندكم بالبيت باسطنبول شو اللي صار فوق؟ قال لي وقتها إني أنا خبصت معك. المشكلة الوحيدة تخبيصك مع التافه اللي اسمه طاهر. عشو عم تلمح؟ كيف؟ هذا الواطي شو كان قصده؟ بس دقيقة استني، هو يعني كسر لك أصابعك وقتها؟ كسرهم من شاني أنا؟ مسك لك ايدك هيما؟ هي اللي مسكها مزبوط؟ صار اللي صار، خلص هلأ روق.
معك تلوم حالك. هاد واحد صدق. مريض ومختل. هذا واحد بلا شرف. وكمان سألتك عن هديك الآثار تبع الضرب. طاهر خلص شوف مشي الحال عم يطيبوا. نفس أنا كتير آسف. بهالفترة صاير عم تتأسف كتير كأنه. بيناتنا لا تحكي بالموضوع. ايه بيناتنا. أنا عن جد بتشكرك. امبارح لما جيت راح فكرت انتهى كل شي. وحياتك راجع، لا تاكلي هم. ما بتتخيل قديش خفت. فكرتك ميتة. ومع هيك اجيت. قلت أكيد مالك عايشة، بس قلت حتى لو هيك ما لازم أتركك معه. بعدين مو أنت تركتيت بأمانتي؟ أي وعد بتقطعه بتوفي فيه ما؟ أنا رح فوت جيب لك تيابك، رح تغيب الشمس وتبردي أكتر. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat